السلام عليكم، الله يعطيكم العافية، منورين مشعشعين الغوالي. الله يسعد لنا هالمسا من مزرعة أخونا أبو حسن الغالي. طلعوا ما شاء الله تبارك الرحمن، طلعوا ما شاء الله. اكفاص قاعدين بنجهز بكفاص للموسم يا اخوان. وهي الطيور اللي غات، هي الطيور اللي غات طلع بسم الله ما شاء الله. الابيض، الجزري، الجزري، الكفاص قاعدين بنرتب بالكفاص، المورديات، كرزيات، الجزريات، الجزريات، الكرزي على موردي يعني زي ما تقولوا. هسه حطينا بقية الكفاص، هسه بنوريكم اياهم برا بعد ما سويناهم وجبنا هذول عشان نحطهم بالارضيات يا اخوان للكفاص، احسن اشي للكفاص. طلعوا ما شاء الله. هي هون قفص، وهي جهزنا القفص الثاني، هاي القفص الثاني جهزناه وحطينا له هاي وقصينا اشي منها، شايفين؟ خليكم معنا. عن منظفات حقها بالخمسينات وبالستينات للطيور. طلعوا ما شاء الله عشان نضمن صحة الطير، فما بالكم لو بنربي انسان يعني عشان طير هيك بنعمل. طلعوا يا اخوان من مزرعة اخونا ابو حسن الغالي، طلعوا. وهي هذا الثاني، وهي الثانيات يا اخوان، هسه بنوريك شو بدنا نسوي فيهن. شايفين هذول؟ هذول كله راح تترتب عشان هذول. اشي منهن بده بلش بغيار، واشي منهن راح يخلص غيار ان شاء الله. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي القفص ركب له من تحت وحدة جديدة، الشبك من تحت عشان العصفور ما ينزل، او لما بده ينزل ما ياكل الوسخ اللي تحت، شايفينه؟ هاي اللي تحت اللي زي هيك يا اخوان. خليكم معنا. هاي هذا على الشمس. بنشمس القفص عشان نضمن، بس بنعلقه على اي قفص. هاي القفص علقناه فوق وصوله ثقل. هسه يا اخوان راح يتم عزل. هاي القفاص كلها طلعت برا. هاي 1 2 3 4، ولسه في هون 5 6 7 8، والتاسع غاد ان شاء الله. هاي واحد غاد ان شاء الله. راح يتم عزل الفراخ والمخاليف عشان نبلش معاكم من اول الانتاج لاخره. خليكم معنا وشوفوا لنا الذوق والاصول والثقل. طلعوا ما شاء الله تبارك الرحمن من مزرعة اخونا الغالي ابو حسن. خليكم معنا عشان نوريكم كيف. طبعا يا اخوان ان شاء الله هسه رح نوريكم قاعدين بنخزق. هي التريل قاعدين بنخزق للعصافير. هسه رح نوريكم جميع الوانهم، جميع اشكالهم، والطير اللي بغير والطير اللي بغيرش. هاي الطيور، وهي الجزريات. هذول فراخو. طلع ما شاء الله. عندك سندويشة؟ عندك سندويشة؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. اي طير يا اخوان للبيع، طلع اي طير للبيع، كلها بتغرد. اي طير للبيع طبعا، الا اللي بغيروا ريش ما بيغردوا. اي طير للبيع، شو ما بتشوف عينكم للبيع. اذكروا الله وصلوا على النبي. طلعوا بس هذا طلع ما شاء الله لونه جاي زي الغريب هيك. هاي هذا مش مشي مقنبر كريست، ما شاء الله تبارك الرحمن. هو كان. وهي هذول، وهي هاي الطيرة قاعدة بتغير اللي غاد. خلينا نوريكم اياها. طبعا مزرعة ابو حسن الغالي. هي ميوزك طبعا. هاي اخوه، ايوه هي اخوه. هاي الحبة هاي قنبرة كرست كمان جاية كرزلك، كلها حبات اشي مفخرة ان شاء الله. مش مشي وكرزي، كرزي كله اي طير للبيع. طبعا طيور على الاول ما شاء الله، جميع المطاعم، جميع الفيتامينات، كله شايفين اخوان. يعني صيدلية هون عامل الغالي، وهي مسبح، دللهم احلى دلال. كل الامور لعيون الشباب. اي طير بتشوفوا عينكم للبيع طبعا يا اخوان. خليكم معنا وهسه بنوريكم الديكور اللي راح يصير هون، كل العيون الغوالي. السلام عليكم، الله يعطيكم العافية، يسعد صباح الغوالي. مزرعة أخونا أبو حسن الزغل، طلعين العصافير تنشروا. طبعا هاي يوم فصلنا اللي قلنا لكم راح نفصلهم، وإن شاء الله هسه بنوريكم كل واحد، بس نفوتهم جوا لأنه هسه الشمس ما راح يبينوا. طلعوا ما شاء الله تبارك الرحمن، اذكر الله وصلوا على النبي. طبعا يا اخوان ان شاء الله هسه راح نوريكم قاعدين بنخزق، هي التريل قاعدين بنخزق للعصافير. هسه راح نوريكم جميع الوانهم، جميع اشكالهم، والطير اللي بغير والطير اللي بغيرش. هاي الطيور، وهي الجزريات هذول فراخو. طلع ما شاء الله. عندك سندويشة؟ عندك سندويشة؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. اي طير يا اخوان للبيع، طلع اي طير للبيع، كلها بتغرد، اي طير للبيع طبعا، الا اللي بغيروا ريش ما بيغردوا. اي طير للبيع، شو ما بتشوف عينكم للبيع. اذكروا الله وصلوا على النبي. طلعوا بس هذا طلع ما شاء الله لونه جاي زي الغريب هيك. وهي هذا مش مشي مجنبر كريست، ما شاء الله تبارك الرحمن. هو كان، وهي هذول، وهي هاي الطيرة قاعدة بتغير. اللي غاد خلينا نوريكم اياها. طبعا مزرعة ابو حسن الغالي، هي ميوزك طبعا. هاي هاي اخوه، ايوه هي اخوه. هاي الحبة هاي جنبها كرست كمان، جاية كرزلك، كلها حبات اشي مفخرة ان شاء الله. مشمشي وكرزي، كرزي كله اي طير للبيع. طبعا طيور على الاول ما شاء الله، جميع المطاعم، جميع الفيتامينات، كله شايفين اخوان. يعني صيدلية هون عامل الغالي، وهي مسبح، دللهم احلى دلال. كل الامور لعيون الشباب. اي طير بتشوفوا عينكم للبيع طبعا يا اخوان. خليكم معنا وهسه بنوريكم الديكور اللي راح يصير هون، كل العيون الغوالي.